السلام عليكم. لنبدأ أحداث قصتنا الليلة من البادية، عن رجل اسمه حمود. حمود يبلغ من العمر 25 عاما، وهذا حمود يعيش هو وأمه في إحدى القبائل. وحمود يشتغل في مجال رباب أنحاس. رباب أنحاس يا أخوان، يعني شوفي دلالق هوا نحاس، شوفي أواني يعني معدات نحاس. هذا حمود هي شغلته رباب نحاس، يعيد صياغتها ثاني مرة، ينظفها ويجهزها عشان تطلع القهوة في الدرجة الأولى من الامتياز. وهذا حمود شغلته يتنقل هو وأمه من قبيلة إلى أخرى. ويوم من الأيام حمود وهو في إحدى القبائل وقاعد يشتغل في مجال شغله، ويشوف بنت وينعجب فيها حمود. وهنا يجي لعند أمه ويقولها والله يا أمي أني والله نويت إني أكمل نص ديني وإني أتزوج. قالت له يا ساتر المباركة. قالها والله أني في القبيلة هاي شفت بنت حلوة محترمة، يعني بنت شيوخ بنت عالم وناس. قالت له ما في مشكلة، أهم شيء إنها تكون محترمة وبنت أصول. وبالفعل يروح حمود هو وأمه ويطلبون هالبنت بحساب البنت اسمها الهنوف. وهذا الهنوف تعيش عند خالتها، أبوها وأمها متوفين ومالها من بعد الله غير هذه خالتها. ويجون عند خالتها ويطلبونها من خالتها، وهي توافق هالبنت على حمود، ويتم النصيب ويتزوج حمود من الهنوف. وتروح الهنوف وياه، وين حمود يتنقل بين هالقبائل يروح ياخذ أمه والهنوف وياه، يعني رجل متنقل من قبيلة إلى أخرى. وهذا هنا بأثناء شغل حمود، هذا هنا أمه يا الهنوف ساوي هاي، يا الهنوف عملي، يا الهنوف اشتغلي، يعني تخدم على الهنوف وما هي طايقة شي من تصرفات الهنوف. وصارت تتغار لدرجة لا توصف من الهنوف، لأنه صار حمود الأولوية يعطيها الهنوف. يعني صار أول ما يجي صار إنه مثلا قبل كان يسلم على أمه أول شي، ويقعد عند أمه وجنب أمه ويقولها والله اليوم سويت ورحت وجيت وعملت. هنا بعد ما تزوج هنا صار يجي أول شي يسلم على زوجته، وصار يعني يسولفها والله اليوم هي سويت عملت. وآخر شي يتذكر حمود إنه يروح لعند أمه. وهنا أمه يعني أني جبت بلل حالي وهذا ولدي يعني ما عاد هو مثل أول، ما عاد يهتم، كان يجيني أول شي والآن يعني أصبح يعني صرت أني آخر همه. هي صارت تحاول إنها تتخلص من الهنوف في أي طريقة وفي أي مجال. يعني كل ما صار يجي ولدها صارت هي حمود صار هي تطلع قدام البيت وتقول له ألا اليوم زوجتك ساوت عملت، ما تفعل تشتغل، ما تفعل تسمع كلمتي، تصيح علي. يا أمي الله يرضى عليك ويخليني إياك، هذه زوجتي وتحمليها. يدخل عند الهنوف، الهنوف أمك عملت، أمك ساوت، أمك. يعني صار هو رجل وينه أمه ووينه زوجته. وهنا الرجل وينه شغله، يعني الرجل يرجع تعبان وزاهد الدنيا يعني يريد هالميات وياكل وانه يستريح وما يريد المشاكل. ولكن هنا تغلب عليها الشيطان على أمه، وصارت انه بتغير ولدها عليها. يعني ولدها حمود ما عاد هو مثل أول، انه يروح أول شي يسلم على أمه ويطيب خاطرها بكلمتين وبعدين يرجع يكفي سهرته عند زوجته. لا، صار حمود يقضي وقته أكثر مع زوجته. وهنا جن عقلها، صارت هي وحيدة وولدي يهمني وهذا، واني لازم اني اخليه كل يوم يقتل الهنوف وسبب له شتلة وسبب له بهدلة. وهذا الهنوف
رغم هالتصرفات هي دايرة البيت ومهتمة بالبيت على آخر طراز، ولكن كل تصرفاتها مي معجبة أم محمود، لأنه بسبب ولدها وإهمال ولدها. وكل ما هذا يعني تسبب لها الشتلة وتسبب لها البهدلة وتنومها زعلانة، وهي ما يبرد على قلبها على هالشي هذا، لأنه ولدها ما يفعل يتغير. وتروح الأيام وتجي الأيام وتحاول إنها مثلا تنتقم منها، تحاول إنها مثلا تسممها، المهم تريد تخلص منها على آخر، ولكن كل مكيدة تنجو منها الهنوف بشتلة بس وبهدلة. وراحت الأيام، ويوم من الأيام تقول يعني الآن لازم إني أتخلص من الهنوف على الآخر، هذه صارت مثل ضرتي يعني، وبعدين مع ولدي. ويجي ولدها وتستقبله وتقول له ألا ما شفت زوجتك اليوم كان عندها رجل، شو تقولين؟ قالت ايه زوجتك خاينة، زوجتك مصاحبة من وراك، انت ما تدري كل النهار بشغلك شو معرفك. يا امي الله يرضى عليك، زوجتي والله انها بنت عالم وناس ومحترمة. قال والله هذا اللي جاك، ما انت مصدقني، هذا اللي انا شفته بعيني. اليوم كان عندها رجل بالبيت، او جيت اني وشفت هالرجل وانهزم. والله اني ما رضيت اني اسولف معها ولا حرف، قلت بس يجي رجلها هو اولابها، والله يا ولدي هذه بشر تجيب لنا العار، وباشر انت لسعك يعني الان ما جاك ظن منها، باشر هاي يجيب لك العار. وهذه هنا حشت ولدها وكبرت براسه، وهنا يعني خلص نوت على انها تخلص وتذبح الهنوف على الاخر. قالت لي يا ولدي اخلص منها واذبحها، بس لا تذبحها هين. قال شو تساوي؟ قالت له باشر هنا اهلها وعشيرتها يطالبون بها، والحل؟ قالت له الحل لا تحكي وياها ولا حرف، ولا تجيب طاري هالموضوع نهائيا، فوت وساوي حالك امورك طبيعية. ايه؟ قالت له باكر احنا نروح كلياتنا مع بعض، وبنص هالصحراء اذبحها واخلص منها. واللي يسأل عليها يعني جت عليكم على اهلها، رجعت على اهلها، والله ما ادري عنها شيء، او شوف من خذاها او شوف وين راحت، يعني احنا نطلع خارج الموضوع. وهذا مثل ما يقولون حمود يعني يسمع كلمة امه ويطيحها، ورغم ذلك يعني ما هو خلى الاولوية لامه ويجي داري زوجته، لا، خلى الاولوية لزوجته. وبسبب تصرفات حمود يعني وصلت الامور المقتل الهنوف. وبالفعل ثاني نهار ويقولها والله يا الهنوف اني عندي شغل بالقبيلة الفلانية، ولازم انكم تروحن وياي انت وامي. قالت له ما في مشكلة، ما عندي مانع، لانه هي الهنوف متعودة على السفر وياه يعني من قبيلة القبيلة. ويقوم حمود ويجهز حاله هو وزوجته وامه ويمشون بهالصحراء. ووصلوا بالصحراء لنص الصحراء تقريبا، لا طير يطير ولا وحش يسير ولا مخلوق يقدر يفزع للهنوف ولا يقدر ينقذها. ومثل ما حكيت ببداية القصة انه الهنوف لا عندها لا اب ولا عندها ام ولا عندها اخوان، ما عندها غير خالتها. صح هي من عشيرة معروفة ومن اهل معروفين، بس ولكن ما في اللي يجي انه يضبط زوجها ويحطه عند حده، ولا انه الهنوف تقدر تروح مثلا على اهلها وتقولهم والله زوجي هيك وكل نهار يضربني، كل نهار يقتلني ويبهدلني. لا، هالبنت هذه صابرة على حمود وتقول يعني يظل زوجي وهذه يظل امه، ويعني كرمال زوجي انا اتحمل امه واتحمل هالاهانات، ولعل وعسى انه يطيب قلبها وتصير يعني حنونة، او اني يعني متزوجة وما اريد البهدلة ولا الفضيحة، تريد سترة الحال. ولكن ام حمود بعكس ذلك، يعني تريد تتخلص منها، وهو السبب الرئيسي ولدها وتصرفات ولدها.
او هنا لما وصلوا بنص الصحراء قالها المرة خلينا ننزل هين ونريح بهالليل والصباح رباح. وبالفعل نزلوا وهنا ويمسك حمود الهنوف ونقولها يا خاينة يا عديمة الضمير، انت تخونيني انت يا حمود، والله ما صار هالشي، والله ما جرى، والله ما عندي غير الزينات لك، انا اخونك، انا طعن بظهرك. قالها هيك امي قالت لي، وامه وياه جات تسمع. وهنا يحط العشرة بحلق الهنوف ويصير يضغط على حلقها مشان يخنقها ويرتاح منها. وهذا الهنوف تدافع عن نفسه، تحاول تدافع عن نفسه، ولكن لا مرد من ذلك. انه الرجل خلص سمع كلمة امه واقتنع انه 100% خلص امي قالت انه زوجتك جات تخونك وكان عندها رجل، يعني مو سالفة مثلا قالت او عملت او ما اشتغلت، لا السالفة فيها خيانة، وامه اللي هي قالت هالسالفة وشافتها بعينها، والان هذه الهنوف جات تكذب، لا اذبحها وخلص منها. وهنا حاولت الهنوف انها تدافع عن نفسها وتدافع انه اني بريئة واني ما حولي ولا حوالي، واني صاينتك ومحافظة على الامانة، واني بنت اصل وبنت ناس وبنت عالم ومن ناس معروفين. ولكن حمود خلص ركب الشيطان انه هذه زوجتي خاينة ولازم اني اذبحها واتخلص منها، ويضغط الضغطة الاخيرة حمود وتموت الهنوف. ماتت الهنوف ولكن امه ما شفى غليلها، قامت صارت تشيل من هالحجر وتضرب على الهنوف. وهنا ماتت الهنوف ويقوم يركب هالرجل هو وامه ويكفون مسيرهم على قبيلة اهلها عشان يبرون نفسهم. ويجون على قبيلتها اهلها، وين الهنوف؟ قالوا شلون الهنوف؟ الهنوف عندكم. شلون عنا؟ الهنوف ما جت. قال له الهنوف اني بعثت مع قافله صار يومين ماشيه. شو تقول؟ شو تسولف؟ قال لهم والله هذا اللي جرى وهذا اللي صار. اني كل معلوماتي قالت لي ودي اروح ازور خالتي ودي اروح على قبيلتي واني بعثتها، يعني انا زلمه كنت مشغول، اني رجل كنت مشغول كان عندي شغل وما كان عندي وقت اني اجيبها، وقلت له خلص يعني بعثت مع قافله وجت على اهلها. قالوا والله ما جتنا لا الهنوف ولا شفنا وجه الهنوف. وهنا قامت هالناس، انت ايش سويت؟ انت ايش عملت؟ انت الحق عليك شلون ترسلها لحالها لوحدها ما تخاف عليها؟ ما قالهم والله اني بكل اني كنت مشغول بعثت مع هالقبيله يعني مع هالقافله، يعني اني ما عندي علم بنهاية بها. وهنا صار يحلف ويحلف انه ما له اي دخل بغياب الهنوف. وهنا صارت هالرجال هالفرسان تدور يمين يسار، لانه المنطقة اللي هو ذبحها فيه يعني حتى الفرسان ما يخطر ببالها انه ذبحها، يعني بعيد مسافات من الكيلويات مترات عن قبيلتها. يعني هو وامه حطوا حسابهم انه حتى لو القبيلة تقوم وتصير تبحث ما تلاقيها، وحتى لو لقيتها تلاقيها ميتة، يعني بحيث انه يوصل يلاقونها ميتة. وهي بحثت هالفرسان ولكن لا حياة لمن تنادي. وهين نرجع للهنوف. الهنوف تمر سربة خيالة من طريق الهنوف وتشوف هالحرمة متمددة ومتصابة وعليها دم وميتة ومفرعة هالحرمة وحالتها حالة ومشتحة بها تراب، ويعني وضعها مأساوي جدا. او ينزل الفارس اللي هو قائد هالخيالة وينزل ويستر على هالحرمة، يغطي شعرها ويحرك الحرمة ويجي يجس نبضها، وان الحرمة بعدها فيها نبضات وبعدها يعني فيها روح. ويقول الواحد من الخيالة شد خيلك وقول يا رب على قبيلتنا، امشي قدامنا بس بأسرع من البرق، جيب الحكيم وتعال احنا طريقنا من هين مباشر على القبيلة، يعني طريق واحد.
واحنا على بال ما نصل يعني نكون مشينا مسافة وانت رحت ورجعت عشان نسعف البنت وننقذها وتعيش. وبالفعل هذا ركب هالفرس وقال يا رب، وطلقها بهبوب الريح، وهذول الجماعة حطوها على هالفرس وياهم ومشيوا. بنص الطريق هذاك جاب الحكيم ورجع، وهنا قال لسه الحمد لله الحرمة عايشة ونعالجها. عالج هالحرمة اسعافات اولية وطب وهذا، وهنا يعني بغيبوبة بس انه صحصحت، يعني بس لسه تفيق وترجع بغيبوبة. قال ما عليها خطر الان، وخلينا ناخذها مشان على الفي يعني تستريح بالقبيلة. وياخذها هالفارس هذا على القبيلة، ويجي هذا مثل ما يقولون الفارس يعني فارس القبيلة اللي هو متجه عليها قبيلته. ويجي لعند الشيخ، السلام عليكم. قال وعليكم السلام. قال والله يا شيخ واحنا جايين بها طريق شفنا هالحرمة وقصتها واحد اثنين ثلاث، والله وبعثت فارس على القبيلة وخذيت الحكيم وعالج هالحرمة، وهذا الحرمة عندك ببيتك، وهذا اللي جرى وهذا اللي صار. قالوا ما في مشكلة. وهنا الحكيم صار يتردد على هالحرمة الهنوف ويعالجها ويداريها، وهنا حريم الشيخ صارت تهتم فيها وتداريها، وصارت تفيق من الغيبوبة. وصحصحت الهنوف بعد 4-5 أيام، صحصحت وصارت تشوف الناس حولها وحواليها وصارت بخير وسلامة. ولكن هنا المفاجأة ان الهنوف من الخنقة والضربات انها هنا فقدت الذاكرة. هنا يا بنتي منين، شو اسمك، من هي عشيرتك؟ قلت والله ما اعرف كل شيء. وين اني؟ قالوا انت بالقبيلة الفلانية. قالها والله اني ما اعرف كل شيء. من هو زوجك، متزوجة، بنت، شنو سالفتك؟ ما تتذكر اي شيء كان. وراحت الايام وجت الايام، وهنا هالهنوف عايشة مع حريم الشيخ. ويجي الشيخ يقول هالحرمة هذه صار زمان عايشة عنا، والله اني ودي انوي اني اتزوجها على سنة الله ورسوله. ويجي فاتح الهنوف، والهنوف توافق، والشيخ يتزوج الهنوف على سنة الله ورسوله، ويتم الزواج. وتروح الايام وتروح السنين، وهذا الهنوف جاه العيال من هالشيخ وعايش مع هالشيخ، ولكن ما تتذكر اي شيء من الماضي، يعني بنت اليوم ما تتذكر اي شيء مسبق. ويوم من الايام تصير يعني مثلا نظراتها، واكثر نظراتها عدلال على قهوة. والتفت انه حرمة الشيخ صارت تقول له يعني اكثر نظراتها يعني كانت تلتفتها على القهوة ودلال القهوة وهالشي هذا. وهنا صارت تسترجع يعني شي بسيط من ذاكرتها. قال شنو سالفتك انتي وهل دايما نظراتك وتصفنين بهالقهوة ودلال القهوة علامك؟ قالت له والله يا شيخ يعني اذا ما خابتني ذاكرتي اتذكر انه زوجي كان يشتغل رباب ادلال، الرباب نحاس ادلال قهوة. قال لها ما في مشكلة، يعني هين الان انه مسكنا طرف الخيط بس نريد نعرف. ويجي ينادي على الفارس اللي هو لقاها وجابه واسعفها. قال له تروح وانت والفرسان وتفتلي على جميع القبائل، كل شي رباب قهوة تجيب لي اياه. قالوا ما في شيخ، تامر او تركب هالخيالة وين في قبيلة فيها رباب نحاس تجيبه. وهذا الهنوف من وراء المحرم يجي على بيت الشيخ يقعد من وراء المحرم، تقول لا مو هو، لا مو هذا، يكرمونه بمبلغ ويقول والله ما مشي حالك. وهنا بهالاثناء جابوا يعني ما خلوا بني ادم الا ما جابوه. قالوا والله يا شيخ في شخص ما رضي انه يجي ويانا. قالوا ليش؟ قالوا والله يقول الرجل عندي شغل وماني فاضي، وده مدي لحد يجي. قالهم ارجعوا لعنده وطمعوه بالمصاري بالمال، يعني يزيدوه اكرموه، خلوه انه يجي بالطمع، لانه هذا الرجل ما يجي كونه يجي يشتغل بهالمهنة هاي الا اذا انه مطمعه.
وبالفعل هنا يجي هذا رباب نحاس، او يقعد او يبلش. قالوا له هاي عندنا دلال وعندنا هذا، بحساب كل واحد يجي يشوفونه هدلال يشوفونه هالشي هالاواني انحاس، ويقول والله ما مشي حالك، يكرمونه ويفل. ويجي هذا ويبلش يرب. قال له والله مبين شغلك زين. هنا الهنوف تشوفه من المحرم عندما شافت حمود وهي تصيح بعالى الصوت. ويجي الشيخ ويدخل على المحرم. قال شو يا الهنوف؟ قالت له هذا اللي كان زوجي، هذا هو. الآن أني تذكرت إنه هذا رجلي. قالها ما في مشكلة، خلص تريحي ولا تخافين وما في أي مشكلة. هنا رباب نحاس سمع صوت وصريخ وشنو. قالوا ما في مشكلة تريح، والآن تروح على بيت بطرف هالعرب، خذته هالفرسان بطرف هالعرب وترب هناك وراح نكافئك، وانت خلص احنا قبلناك ترب اواني نحاس عنا، وراح نكرمك بالمال وراح نزيدك وما راح نقصر وياك والودك اياه ابشر. وبالفعل هنا صار يربها نحاس، ولكن هنا الشيخ خذ احتياطه عشان ما يهرب الرجل، حط حواليه فرسان تحرسه. وهنا الرجل يعني ما اخذ واعطى بالامر، وانه ما انتبه انه ترى هو متحاصر او هو بسجن، لا يعني يشتغل طبيعي وعادي ويربها نحاس ويشتغل. حين رجع الشيخ لعند الهنوف، ايش تذكرتي؟ شنو سالفتك؟ قالت له والله الرجل هذا الان تذكرت، هو جابني هو وامه والنص الصحراء على بين انه راح يشتغل قبيله، وعندما وصلت بنص الصحراء قام حط العشرة بحلقي وخنقني ويطعن بشرفي وقال لي انت خاينه وانت مصاحبه من وراي، ولكن يا شيخ اني ما عندي هالسوالف ما عندي هالتصرفات هاي كلياتها. قالها مي مشكله هو ومن؟ قالت له والله البلد كليته من امه اني باللحظات الاخيره واني يعني بعد ما ذبحني وخنقني باللحظه الاخيره اشوفها ترمي علي حجر. قالها ما في مشكله. ويرجع الشيخ لعند الرجل ويقول له انت من وين؟ هذا احنا قبلناك من لك من حواليك من وياك. قال والله ما في غير امي. قالوا ما في مشكله، تروح الان انت وخياله فرسان تروح تجيب امك لهين على القبيله. وبالفعل هنا يرجع يروح على هو والخياله ويروح على امه ويجيب امه. وهين يقبل هو وامه على بيت الشيخ. قال الشيخ والله وين تروح انت وهالخياله مشوار وياي. قالوا ما عندي مانع يا شيخ، ابشر باللي ودك اياه. لانه هنا الشيخ يعني طمعوا بالمال. وبالفعل هنا الشيخ خذ وياه الهنوف والخيالة راحت هي على نفس المكان اللي لقوها فيه. وعد ما وصلوا جاء الشيخ. هنا الهنوف متخفية لابسه بهالناقة ومتخفية عنه مو شايفه هو. قال له شو يا حمود ايش تذكر هنا؟ ايش صار وياك هنا؟ تعرف المكان هذا ولا لا؟ هنا حمود كان عقله. قال لي امي هنا ذبحنا احنا الهنوف. قالت والله ما ادري ليش الشيخ جايبني لهين ما اعرف. قال يا حمود تذكرت ولا لا؟ قال والله ما ادري ما نعرف عن هالمكان. قالوا ماشي الان انا ذكرك، جيبوا له الهنوف. وهنا تنزل الهنوف، ولكن هنا الصدمة على حمود. انذهل حمود من شوفة الهنوف انها بعدها عايشة، ومن ذهلت امه انه هذا الهنوف اللي ولدي خنقها واني ذبحته واني. قالوا شو يا حمود تذكرت مني هاي؟ قالوا هاي زوجتي واني مضيحها. قالوا شو مضيحها؟ انت اللي سويت واحد اثنين ثلاث ويش سويت ويش حملت. قالوا بس يا شيخ اني ما سويت وزوجتي راحت على القبيلة لحالها. قالت له لا بالله هو اللي ذبحني وهو اللي ساوى وهو اللي عمل. قالها ما في مشكلة. ويروحون هذا الشيخ عارفه ويسمع من الطرفين يقضي هو الشيخ. قالها هل الآن أني سمعت من الطرفين، شو يا حمود تعترف باللي سويته ولا لا؟ قال له بالله يا شيخ أني أعترف، واني أمي قالت لي هذه خاينة وهذه مصاحبة من وراي وهذه بس، ولكن سعة غضب يا شيخ وهذا اللي صار وهذا اللي جرى. قالوا ما في مشكلة، كل إنسان ينال جزاؤه وكل عمله وله جزاءها.
ويقوم يقول للفرسان اذبحوهم ودفنوهم بالمكان هذا. وبالفعل تذبحهم الفرسان، والهنوف تفرج عليهم بس، ولكن دمعة واحدة ما نزل منها، لأن هم اللي بدوا وهم اللي تجازوا على عملتهم وياها. وبعد يدفنونهم هالفرسان ويرجعون هم والشيخ والهنوف على قبيلتهم. ونسأل الله العفو والعافية واللطف، وكل شخص يكون حكيم وعادل بين أمه وبين زوجته، ولازم يتروى ويسأل ويشوف قبل ما يكسب خطأ أي طرف من الطرفين. ولازم مو كل خبر يجيك انك مباشر تتسرع وتنتقم مباشر وتذبح وتسوي عشان بعدين ما تندم. وهذه قصتنا لهذه الليلة، واتمنى انها تنال اعجابكم، وجزاكم الله الف خير. ولا تنسونا من الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد. بارك الله فيكم.